اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. غنوريكم واحد l'appartement ان شاء الله هنا في زناتة الجديده، باغا تباع ان شاء الله. l'appartement تبارك الله غزاله، ماليها مصايبينها مقادينها، لظروف طارئة بغاو يبيعوها ان شاء الله. مصايبين ليها la cuisine معاودينها من الاول، يعني cuisine équipée، الحمام مقادينو، داير les spots، l'installation ديال الضو والماء مقادينها. donc l'appartement غزاله كتحمق، قريبه لجميع المرافق. donc خليكم معايا ان شاء الله نوريكم l'appartement كيفاش دايره. كما كتشوفوا هنايا هذا هو l'entourage فين كاينه l'appartement. كما كتشوفوا هنا على اليمين ديالنا كاينه الوقايه، كاين هادي، كاينه الولاية ديال commissariat pardon. كاين هنا مسجد ما شاء الله، هو مسجد كبير. هانتوما هذا هو فين كاينه l'appartement. كاين هنايا مسجد، باقي لنا الديور كيتبناو. هانتوما زناتة جديده، كما كتشوفوا هنايا كاين مسجد ما شاء الله كبير. هانتوما كاين اسواق شعبيه، كاين محلات تجاريه، pharmacie، مدارس. كما كتشوفوا هنايا كاينه اعداديه، هي هذه مدرسه اعداديه، وكاين حتى ثانوي. donc بالنسبة l'appartement هي هذه كما كتشوفوا. كندخلوا هنايا كنلقاو ال séjour اليمين ديالنا مع le salon. donc غنبداو هنايا ب la cuisine. بلاتي سمحوا لي نسد هذا الباب. donc كما كتشوفوا هنايا la cuisine، هذه la cuisine كلها مقاده، يعني ما كانش بحال هكا، يعني كان غير واحد الكوزينة عادية جدا، mais صاحبه الشقة قادتها ما شاء الله تبارك الله، صرعتها قادتها بهكا كما كتشوفوا هنايا الالومنيوم، les spots، l'installation ديال الضو والماء، كلشي قاداتو. دارت هنايا plan de travail على شكل L، دايرة الجالاكسي، راه من النوعية الجيدة كتقول لي السيده، يعني الثمن ديالو طالع. donc كما كتشوفوا هنا la cuisine مقاده. كما قلت لكم في الاول بان هاد l'appartement ما كانوا ساكنينها، كانوا يلا كيقادوا فيها، صاحبه الشقة يلا قادتها، ولكن دابا قرروا غيبيعوا لظروف طارئه، او جاو بلا الله محسن، غادي تكون بلاصة محسن. ها نتوما donc هذه هي la cuisine. شوفوا البلاكارات حتى ال plafond. هانتوما هذا غير زيف دايرينو هكا على الغبره. شوفوا الشرجم راه كبير ما شاء الله، aluminium، plan de travail، بلاكارات لتحت. هانتوما دايرين تمايا ال four، هذا راه four هذا. هانتوما الزليج تبارك الله غزال كيحمق، بلاكارات كما قلت لكم حتى ال plafond كبارين، حتى من l'encaissage كما كتشوفوا هنايا كلشي مبدلينو. donc هذه la cuisine، vraiment cuisine راها كبيره. تجيو ان شاء الله هنايا، نخليكم رقم التليفون ديال صاحبه الشقه، تواصلوا معها، قولها فقط جينا من طرف حنان، وان شاء الله جيو l'appartement نشوفوا كيفاش دايرة. vraiment الثمن راه هاوته بالنسبة اللي بغى يجي يسكن في هاد الزناتة الجديده. donc هنا عندنا ال séjour اللي هو هذا. كما كتشوفوا الاصلاحات راه صافي كملوا، يعني كانوا صافي غادي يديروا غير les spots وغيصبغوا ويديروا الكبس صافي وغادي يسكنوا، mais صافي ان شاء الله راه سهل عليهم الله بلاصة اخرى، اللهم يسر للجميع. donc قرروا هادو يبيعوها. كما كنشوفوا هنا كاين le salon، هانتوما راه كلشي باقي هنايا بميكتو، الشرجم كبير، الشميشه تبارك الله سالين داخله. هانتوما هاد الخيوط اللي كتشوفوا هادو راه هما ديال les spots، ديال الضو، ديال المسجله. هانتوما ها كلشي ديال l'installation ديالو. donc هنايا كاين الصالون، هانتوما راه باقي هنا الزليج، باقي حاطين شحال من حاجه. donc هنا كاين الصالون وهنا كاين ال séjour، هانتوما كبيرة ما شاء الله. الكاميرا ما كتعطيش الحق ديالها في التصوير، نحاول نمشي لكم حتى لتما باش تشوفوا. اللهم يسر للجميع. نخلي لكم رقم التليفون ديال صاحبه الشقة وتواصلوا معها، واللهم يسر الجميع. هانتوما بالنسبة l'appartement جات في الطابق الاول او الثاني، pardon، الطابق الثاني. قريب لكم جميع المرافق، كاين مسجد، كاين حمام، اسواق شعبيه، حداكم بيم، حداكم مدارس اعداديه، كلشي قريب لكم، ملاعب القرب، حتى من ملاعب القرب دايرينها. كما قلت لكم هنايا زناتة الجديده، اللي باغي l'appartement ديالته يشريها هنا في زناتة الجديده. بالنسبة للثمن، مولاتها يعني خاسر عليها الفلوس، ولكن الثمن راه طالبه شي حاجة اللي مزيانه، يعني تقدروا عليها ان شاء الله باش تاخذوها ان شاء الله. اجي نشوفوا ما تبقى في الشقه، نشوفوا الغرف والحمامات حتى هما. donc كما شفنا الصالون مع الكوزينة وال séjour، غنشوفوا دابا les chambres ان شاء الله مع الحمامات. كما كتشوفوا هذا هو la chambre الاولى، هذه الغرفة الاولى. ما شاء الله كلشي مصايبينو ما شاء الله، يعني كلشي معوده ليه، l'installation ديال الضو، ديال الماء، الريدوات راهم électriques، donc كلشي مصاوب ومقادينو من الاول وجديد. يعني اللي غادي يجي يسكن فقط واحد الصبيغه، واللي بغى يزيد القبص فقط، و les spots يركبهم، يعني les spots راه مدوزين l'installation ديالهم. donc هادشي اللي كاين. الطابق الثاني كما قلت لكم، هذه الغرفة الاولى، ما شاء الله هانتوما كتحمق. l'appartement تبارك الله مفوجه، عندها جوج واجهات. هانتوما انا حاولت نخلي لكم الكاميرا مفتوحة باش تشوفوا مزيان، غنحاول نتقل شويه. كيفاش ان شاء الله غتجيو على المكان غتبان لكم l'appartement تبارك الله كبيره، لان التصوير ما كيعطيش الحق ديال l'appartement كيفاش دايره. الموقع جد ممتاز بالنسبة للزناتة الجديده، يعني موقع غزال، قريب لكم جميع المرافق، مسجد، حمامات، مدارس ثانويه، اسواق، pharmacie، يعني كلشي قريب لكم. حداكم سوق نموذجي، حداكم مساجد، من مسجد واحد كاينين جوج ما شاء الله. donc هذه الغرفة الثانية هانتوما، كما قلت لكم ما كانوش ساكنين فيها، يعني غير مديبانين هنايا. هانتوما يعني كانوا الاصلاحات وكان بزاف الحوايج. donc اللهم يسر للجميع. هانتوما ديال l'appartement او هذه الغرفة الثانيه، راها كبيرة كما قلت لكم، الريدوات راهم électriques، الشميشه كاينه كضرب لكم هنا ديال الصباح وديال العشيه. الموقع زوين بزاف. ان شاء الله غنخلي لكم رقم التليفون ديال صاحبه الشقه، غتواصلوا معاها، تقولوا لها فقط جينا من طرف حنان، واللهم يسر الجميع. هانتوما وان شاء الله راه كما عرفتوا هنايا تبارك الله زناتة راه ولات حاجة اخرى، يعني تبارك الله راه ولات مارينا، غتولي مارينا، غتولي بزاف الحوايج. قادو الجهة ديال البحر لتحت كلها داروها غزاله. كما كتشوفوا الحمام راه معاود من اول وجديد، يعني كانت فصاله، انتم عارفين الفصالات الاولين كيكونوا في الديور هكا، يعني كيكون شي حاجة اللي ما زويناش، مولاتها قادتها مزيان، عاودت الفصاله كامله، حيدت واحد هذاك اللي كيكون هكا مربع في la douche، حيداتو وقادت هاد الديكور هكا كما كتشوفوا. الاتيمات يعني les marques زوينين في روبينيات، واحد سخون واحد بارد. donc هنا كاين les spots، الجليج كما كتشوفوا راه باقي هنايا، يعني هذيك الضبابه ديال البصلانه، بان باش تعرفوا هما باقيين في الاصلاحات. هنا راه سالاو هاد الحمام، دايرين هنايا les niches فين تحطوا les produits ديالكم، كاين ثلاثة هنايا. هز اللي تبارك الله هذا راه بوحدو، هذا راه داير الثمن vraiment صارعينو. دايرين هنايا حمام بوحدو، وكاين هنايا تواليت بوحدها حتى هي مصايبينها من اول وجديد. هانتوما كلشي باقي جديد، هانتوما حتى ال plafond، ودايرين هنايا كما كتشوفوا بوله كبيره. donc هذا هو toilette. donc ان شاء الله اللي عجباتو l'appartement يتواصل مع الرقم التليفون غنخليكم ان شاء الله في الاول commentaire اولا في صندوق الوصف ديال صاحبه الشقه، قول لها فقط جينا من طرف حنان، واللهم يسر الجميع. هانتوما بالنسبة للثمن هو 36 مليون قابله للتفاوض، ضروري غتنقص لكم واحد شوية ان شاء الله. كما كتشوفوا l'appartement ما خاصة حتى حاجه، من الكاميرات، l'installation ديال الضوء والماء، les rideaux كلهم électriques، la cuisine مصايبه من اول وجديد، الحمامات مصايبين من اول وجديد، les spots ها نتوما كلشي installé، يعني نتوما فقط غدوزوا واحد الصبيغه وقبس هكا و les spots ركبوهم فقط وتسكنوا. بالنسبة للطابق، الطابق هو الاول. الشقق راه كما المساحة ديالها. شحال مدام المساحة ديال l'appartement؟ بالنسبة للمساحه هي 54 mètres carrés، وما شاء الله تبارك الله جات شوكه، عندها جوج واجهات، يعني تتبان كبار ب 54. donc هادشي اللي كاين، اللهم يسر للجميع. نحاول فسرت لكم كلشي. بعض الاخوات قالوا لنا فسر لنا اختي حنان بزاف، يعني هكا حاولت تفسر لنا كلشي. donc انا حاولت فسرت لكم ما شاء الله كلشي. donc هادشي اللي كاين، يلا خليتكم على خير ومع السلامه. انا نوريكم حتى l'espace اللي قدام l'appartement. donc بالنسبة l'espace هذا ديال صاحبه الشقة اللي قدام الباب ديالها. هانتوما هي كانت غدير هنايا باب ديال الحديد، donc يبقى لها l'espace ديالها هكا، يعني قدام بابها tranquille، حتى حد ما يوصل ليه. هانتوما donc هادشي اللي كاين.